هذه الشيلة إهداء إلى قلعة ابن عباد التاريخية، وكما هي إهداء للشيخ صدام طاهر عباد ووالده. كلمات الشاعر نبيل مرجان أبو إسحاق، أداء حمزة السروري. هذا العمل برعاية استديو السروري الفني. قلعة ونشهد يا لها من قلعة، قلعة غزيرة بالكرامة والجود، قلعة استضافت كرنفال الدفعة، قلعة تقدم بذلها والمجهود، قلعة عبد فيض المحبة نبعة، قلعة بها طاهر وصدام موجود، قلعة رفيعة زادها الله رفعة، قلعة بها الخير الوفير الممدود، قلعة أنيقة بالبناء والطلعة، قلعة لها التاريخ شاهد مشهود، قلعة بفعل الخير لها أكبر سرعة، قلعة بها جبر الخواطر مسرود، قلعة ومولاها الكرامة طبعة، قلعة عريقة شامخة كالأخدود، قلعة عبد فيض المحبة نبعة، قلعة بها طاهر وصدام موجود، قلعة لها الرحمن يرسل نفعه، قلعة تجد بالكم دون المحدود، قلعة ونشهد يا لها من قلعة، قلعة غزيرة بالكرامة والجود، قلعة استضافت كرنفال الدفعة، قلعة تقدم بذلها والمجهود، قلعة عبد فيض المحبة نبعة، قلعة بها طاهر وصدام موجود، قلعة رفيعة زادها الله رفعة، قلعة بها الخير الوفير الممدود، قلعة أنيقة بالبناء والطلعة، قلعة لها التاريخ شاهد مشهود، قلعة بفعل الخير لها أكبر سرعة، قلعة بها جبر الخواطر مسرود، قلعة ومولاها الكرامة طبعة، قلعة عريقة شامخة كالأخدود، قلعة عبد فيض المحبة نبعة، قلعة بها.